السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم إن شاء الله فيديو جديد ونهار جديد. جيت نشارك معكم هذا القفطان هذا إن شاء الله. بغيت نخدمو بجوج شعرات، ولكن تيبان لي هذا الخيط رقيق في الأصل. المهم غادي نبدا، إلا جاني رقيق غادي ندير ثلاثة الشعرات. المهم هانتوما معايا ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. بغيت نبدا بجوج غرزات، لانه بيت هاد التحت يكونوا ليا فيه جوج غرزات ان شاء الله. بسم الله بسم الله يا ربي عوين. نضرب هنايا في الثوب، وراه تيبان ليا رقيق بزاف بحال درتو على شعره واحده. وغادي نضرب عاوتاني في الجهة المقابلة ديال الثوب دائما الغرزه ديالنا. بسم الله يا ربي تعاوننا يا ربي يا كريم. ونجر الثوب ديالي، نجرب الخيط ديالي حتى يبقى عندي غير شي شوية باش ندير جوج غرزات. بسم الله. بالنسبة للخيط الا كان جوج شعرات حتى المفتاحه كنديروها رقيقه، ها نتوما رقيقه هادي. المهم داكشي اللي بيدخل لكم الخيط، راه كاينين انواع ديال المفاتح. بسم الله. دروكا عاوتاني نضرب في الثوب، ودروكا غادي نبقى كنزيد. انا غادي نزيد غرزه من هنا، وعاوتاني نخدم هاد الجوج هادو اللي عندي. لا ربي بيت ندير ثقبه، حيت بيت نبدا الثقبه من البداية. غندير ثقبه نمشي ندخل الخيط لانه صعيب باش يدخل. ما عند ما دخلت الخيط في المفتاحه غنحنقز غرزه ونضرب في غرزه. وندير عاوتاني نشد نضرب في الثوب ونزيد غرزه. وهنا اللي حنقصت غادي ندير فيه جوج ضرابي، راكم عارفين. المهم مزيان الانسان يعاود، قد ما تتعاود الصنعة قد ما كترسخ في الدماغ. ها وحده هاد الثانية، ونضرب عاوتاني هاد وحيده هادي اللي كاينه هنا، ونضرب في الثوب. ودائما ما كنهزش بزاف ديال الثوب، هذا ما نخافش عليه. ونزيد عاوتاني واحد الزيادة هنايا وحده، نحنقز وحده ونضرب في وحده لانه تندير التقابي. الخيط الا كان رقيق راه تيكون، المهم كيبان لكم واش رقيق بزاف. الا كان رقيق قولوها ليا. هذا الفيديو راه غادي نحطو دغيا باش تجاوبوني، باش ما نبقاش خدامه حتى نشوف الاراء ديالكم اشنا هي. الا كان رقيق نحبس الخدمة وندير الخيط على ثلاثة كيما الفا. يبان لي الحقيقة راه رقيق البنات، رقيق رقيق بحال ما خدامه، بحال خدامه بواحد الخيط. المهم راه زدت غرزه، ودروك عاوتاني هاد البلايص هادو غندير فيهم جوج، ولكن راه كتجي زويونه هاد الخيط على جوج البنات ديال جوج شعرات، كيجي غزال في الخدمة. واخا هو كيعذب ولكن كتكوني مرتاحة ملي كتخدمي فيه. رقيق بحال ما كاينش الخيط كاع. المهم نتوما معايا، انا غادي نمشي، انا دروكا غاديين وكنزيدو حتى نوصل البلاصة، حتى نوصل القياس اللي بغيت فسميتو في الكوزه، في الزيادة زعما، عفوا في الزيادة ديال الكوزه. هنايا شحال بغيت في القلبية. دروكا غادي نحنقز عاوتاني وحده ونضرب في وحده. المهم ضربت في الثوب وضربت وزدت ديك الزيادة. غنحنقز وحده ونضرب في وحده عاوتاني. المهم انا كنتسنى الاراء ديالكم باش تقولوا لي ياك ما رقيق هذا الخيط. المهم غادي نخدم شويه، نمشي حتى نخدم حتى تكون باينة ليا الكوزه باش تعطيوني الراي ديالكم. الا كان رقيق ما كاين علاش نكمل. انا راه تنتسنى الجواب ديالكم بطبيعة الحال. نشوف انا عاوتاني غنضرب في الثوب وغادي نزيد الزياده. وغادي نعمر عاوتاني هاد البلاصة اللي حنقزت فيها وحده، ندير فيها جوج غرزات، ها وحده ها جوج. ان شاء الله تكون تتبان لكم شوية. المهم راه مع الخيط رقيق كاع غتكون صعيبة باش تطلع، ولكن عاوتاني كتكون غزاله، شي حاجة top ديال top. ولكن غنجلس فيها واحد العام البنات. انا اصلا كنتعطل في الرنده ودروكا ملي درت الخيط على جوج غنكون كتر ندير. ايوا في الله يعاوننا وصافي. بغيتو الحقيقة الا بنتي انا صعيب ما كنخدمش الرنده، لانها اصلا الشوف على قد الحال، زائد بنادم كبر، زائد عندي مشكل ديال المصران. دروكا ضربت في الثوب غنزيد هاد الغرزه. ايوا المصران كي قلت لكم ما خصنيش نبدا نجلس بزاف، نحنقز وحده ونضرب في وحده. المهم مشيت تا نبان هادشي باش تقولوا لي رايكم كي جاكم هاد الخيط، ياك ما رقيق. انا تايبان ليا رقيق، ولكن كنتسنى الرد ديالكم نتوما كي جاكم. صافي نمشي حتى نخدم شوية باش نرجع ان شاء الله باش تبان لكم الخدمة. شوفوا كي جاتكم الرنده ديال جوج شعرات، واخا الخيط رقيق. المهم مشيت حتى نوصل للبلاصه اللي بغيت نوصل لحد ديال الكوزه ونحبس، ما غاديش نقطع الثوب حتى تعطيوني الراي ديالكم ان شاء الله. ماشي دروك حتى نكمل 30 ولا 34 ولا ما عرفت شحال بغيت ندير حتى تبان ليا مزيان شوية كبيوره ونرجع لكم ان شاء الله. كي جاتكم الخدمة، كي جاتكم، انا رجعت لكم بعد ما خدمت شوية، رجعت لكم. بركة عليا ياك، كي بانت لكم واش بركة؟ عرفت شحال ما يقدر تكون دروكا شي 24 غرزه ولا ما عرفت، مازال ما حسبتش الحقيقة، حيت تبان ليا باقا صغيرة. قلت زعما مع الخيط رقيق خاص تكون شي شوية باينة. راه واخا 26 غادي تكون 26 قليله بالنسبة للخيط رقيق. المهم خصني على الاقل ندير واحد 30 بعدا، 30 غرزه. المهم مازال ما حسبت الحقيقة، غير انايا كنقدر دروك. كي جاتكم الخدمة، نقرب عليكم شوية. ها كي جاتكم، يلا عطوني الراي ديالكم، الله يجازيكم بخير. الراي ديالكم كيهمني بزاف بزاف. كنفرح ملي كنشوف التعليق ديالكم. المهم اللي بغيتوها مرحبا بكم، ليا الشرف باش نجاوب بالاراء، ندير بالاراء ديالكم بطبيعة الحال. شرف ليا باش ندير داك الشيء اللي قلتو ليا، واللي طلب شي حاجة مرحبا به. وشكرا لكم وسلامه. هانتوما هيا 30 غرزه هادي. المهم راه ما غاديش نقطع هاد الثوب هذا حتى نشوف الاراء ديالكم. كتبوا لي في les commentaires واش نخلي هاد الخدمة الخيط على جوج شعرات ولا ندير 3 الشعرات. المهم راه كنتسنى الراي ديالكم بفارغ الصبر في التعاليق. كتبوا لي واش نخلي جوج شعرات ولا ندير 3 الشعرات، وقولوا لي كي جاتكم الخدمة، واش متقونه ولا ما متقوناش. وشكرا لكم والى اللقاء في امان الله. احبكم في الله. شي دعوه شي دعيوه، جزاكم الله كل خير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في امان الله.